لك مبروك مبروك بكرة، والله فرحتك. بس شو اريد من عندك؟ شوي اخف على الناس بعد بالمولده، راح تتزوج انت. والله ما اقدر. سويت ما تسوي. حبيبي مبروك مبروك فكرة، مبروك قلبي مبروك. ما قصرتوا. لك هاي باع منو جا، باع منو جا، باع منو جا، باع منو جا. هلاوي هذا منو عازم؟ هذا راح يخزيك هسه. هلاوي انا ما عازمة هذا. يعني عرس ابو المولده، يعني فكرة ابو السحب، يعني التخفيص، يعني الوليه، يعني الحقاره ويا الناس. اليوم الا شيل راسه، جبت له فرقه ب 200,000 والله. حبيبي درهم ما قبلوا ينزلون. واجبك واصل، بس روح خلينا نروح زفافه. اليوم الا شيل راسه واهوس له. اليوم المنطقة كلها تشهد شلون اهوس له. هوس له. هلا هذا الزين هذا الزين هذا وتشهد اطباعه. رحم الله والديك. كفو كفو. من تطفى يشغل ورا نص ساعة، ومني حقر ويا الناس طرقاعه، ومني حقر ويا الناس طرقاعه، يبدل جوزه بجوزه، إيه. يبدل جوزه بجوزه، إيه. وتخرب كل اجهزة البيت، يبدل جوزه بجوزه، وكل اجهزة البيت، يبدل جوزه عرسك هذا عرسك. كافي يا اخوي كافي. عرسك هذا عرسك، عندنا فرحه وعيد. زين. ولو مو ابن وادم ساعة التسديد. علاوي بس هاي وخليه يروح. راس الشهر يوصل يشتغل تهديد، راس الشهر يوصل يشتغل تهديد. شنو جماعتي؟ ويطفيها لو ساعة تأخر، يطفيها لو تأخر، يطفيها لو تأخر. ابو الديوان، ابو الديوان يفرح حيل بزماطه، ومثلك كذب ما صار مقطاطه. اكيد والله، والله صح، والله صح. تقطب الفقير وهو بقماطه. الله. وزين تقطع البارد، زين تقطع البارد وما تتوازى وحارب حار. زين تقطع ما تتوازى. زين. يلا امشي بيت العروس اليوم هناك. لا حبيبي اليوم اقلبها قلاب. لا رحم الله والديك ما قصرت، اذا تروح وياي بيت العروسة لا انا اسحب نفسي. يلا امشوا قدام البيت العروس. يلا امشوا يلا امشوا. انا بطلت مالنا.